الحمد لله الحمد لله الذي أنعم علينا بالإيمان والإسلام أحمده وهو العظيم الوهاب وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من العذاب وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الناطق بالصواب صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه عدد الرمل والتراب أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله افعلوا ما